عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الله تعالى في القرآن الكريم لسان الصالح عليه السلام قال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان. وقال شعر الشاعر علي بن أبي طالب لقد نصحتك إن قبلت نصيحتي فالنصح أغلى ما يباع ويوهب. رئيس الحفلة المعطر وإخواني في الدين، إني أريد أن أبين أمامكم خطبة مختصرة. أيها الإخوة، إن أمر النصيحة في الدين عظيم، أجرها عند الله جزيل. يا إخواني في الدين، يا أيها الشباب، الدين النصيحة. وفي اللغة قال الخطاب في معالم السنن النصيحة كلمة يعبر بها إرادة الخير للمنصوح له، وليس يمكن أن يعبر هذا المعنى بكلمة واحدة تحصرها وتجمع معناها غيرها. أصل النصح في اللغة الخلوص، يقال نصحت العسل إذا خلصته من الشم. النصيحة اصطلاحا قال ابن الصلاح النصيحة كلمة جامعة تتضمن قيام الناصح للمنصوح له بوجوه للخير إرادة وفعلا. وقال عبد القاهر الجرجاني النصيحة هي الدعاء إلى ما فيه الصلاح والنهي عما فيه الفساد. أيها الإخوة، قال البخاري في كتاب الإيمان باب قول النبي صلى الله عليه وسلم الدين النصيحة، وقول الله عز وجل إذا نصحوا لله ورسوله. ثم أورد حديث جرير بن عبد البجلي بعيان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال على إقام الصلاة وإيتاء الزكاة والنصح لكل مسلم. وروى مسلم أيضا عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم حق المسلم على المسلم 6. قيل ما هن يا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال إذا لقيته فسلم عليه، وإذا دعاك فأجبه، وإذا استنصحك فانصاله، وإذا عطس فحمد الله فشمته، وإذا مرض فعده، وإذا مات فاتبعه. يا أيها الإخوة، إن الدين هو النصيحة. فأن تميم الداري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال الدين النصيحة 3. قلنا لمن يا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ لله. قال لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. رواه مسلم في كتاب الإيمان رقم الحديث 55. أنواع النصيحة 5. الأول النصيحة لله، الإيمان به ونفي الشريك عنه وترك الإلحاد في صفاته وأسمائه ووصفه بصفات الكمال والجلال وتنزيهه سبحانه وتعالى عن جميع النقائص ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. والقيام بطاعته كما طلب منا والحب فيه سبحانه والبغض فيه، وأن تحب المرء لا تحبه إلا لله، وأن تكره أن تعود كما تكره أن تقذى في النار. والاعتراف بنعمه والإخلاص له في السر والعلانية، والتصديق بالقول والفعل، والرضا عنه في السراء والضراء. الثاني النصيحة لكتابه، الإيمان بأنه كتاب الله الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. ثم تعظيمه وتلاوته حق تلاوته، والتصديق بما فيه والوقوف عند أحكامه والاعتبار بمواعظه والتفكير في عجائبه والنصح والعمل لمسلمه والتسليم لمتشابه والدعوة إلى التمسك بشرائع وأحكامه. أيها الإخوة،
الثالث النصيحة لرسوله، تصديقه على الرسالة والإيمان بجميع ما جاء به، وطاعته في أمره ونهيه ونصرته في حياته، وبعد انتقاله إلى الرفيق الأعلى ومعادة من عداه، وإعدام حقه وتوقيره، وبث دعوته ونشر سنته، والعمل بها وإجلال أهلها لانتسابهم إليها، ومحبة أهل وتأدب بعذابه ومحبة أهل بيته وأصحابه أجمعين. الرابع النصيحة لأئمة المسلمين، معاونتهم على الحق وطاعتهم فيه، وإعلامهم بما غفلوا عنه، وإرشادهم إلى كل عمل يفيد البلاد والعباد. الخامس النصيحة لعامة المسلمين، النصيحة لعامة المسلمين فإنها تكون تعليمهم وتفقيههم ودعوتهم إلى الله تعالى، وأمرهم بالمعروف ونهيهم عن المنكر، وإقامة الحدود عليهم، والتعذيرات الشرعية، كل هذا من النصيحة لهم. آخرا أن يوفقنا بأعمال الخير والنصح لكل مسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.